السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي منح الإنسان قوة النطق والتكلم، والصلاة والسلام على سيد البشر محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الاحتفال المؤقر وضيوفي المحترمين وأساتذتي العطوفين وزملائي في الدروس وإخواني في الله، إني أشتاق أن أخطب أمامكم حول موضوع أهمية اللغة العربية، فألتمس منكم أن تركزوا جل عناياتكم على خطبتي. أيها المستمعون الكرام، قبل أن أبدأ الخطبة لا بد لنا أن نشكر الله تبارك وتعالى على أنه قد وفقنا للجلوس في هذه الحفلة المباركة الميمونة الثقافية النهائية التي عقدت من قبل المعهد الإسلامي العربي بمناسبة انتهاء دورته التدريبية الثالثة. أيها المستمعون الكرام والضيوف المبجلون، إن هذه الحقيقة التي لا تنكر ولا تجحد أن اللغة العربية لها أهمية كبيرة وفضائل كثيرة تقصر عن وصفها العبارات والألفاظ. ومن المعلوم المبين المتيقن لدى كل من جل وقل من طلاب العربية أن كثيرا من الآيات القرآنية والأحاديث النبوية وردت عن فضيلة هذه اللغة السعيدة. على سبيل المثال، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الخالد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. أيها الإخوة البررة، إن هذه اللغة العربية لغة دينية ولغة قرآنية، وهذه هي اللغة التي تحتضن كل العلوم الشرعية والأحكام الدينية التي أمرنا بها والمشي عليها في حياتنا اليومية. ولذا قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى: كل ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فالمعنى أن تعلم اللغة العربية واجب، فالمسلم الذي يريد أن يطلع على الشريعة المحمدية عليه أولا أن يتعلم هذه اللغة القيمة. أيها الإخوة الأفاضل، هذه من الحقائق الناصعة أن المرء عندما يموت ثم يبعثه الله تبارك وتعالى يوم القيامة مرة ثانية فيتسارع إلى التكلم، فلا يتكلم إلا باللغة التي تكلم بها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، ولا ينطق إلا باللسان الذي نطق به النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. لعلكم تعرفون معرفة تامة أن الرجل إذا استخدم لغة عربية في احتفال أو في مجلس فيتسارع الناس إلى التلذذ بها. ولا شك أن اللغة العربية تفوق جميع لغات العالم كله، وتمتاز عن أخواتها بالميزات والخصائص التي لا توجد في غيرها. وكفى بها شرفا وعزا أن الله تبارك وتعالى أنزل القرآن الكريم بهذه اللغة المباركة ورفع شان كتابه بلغة الضاد. أخيرا أقول لكم أيها الإخوان، كونوا متعلمين ومتحدثين بهذه اللغة المباركة ومحبين وراغبين في هذه اللغة القيمة. أكتفي بهذه الكلمات العديدة القيمة، والسلام عليكم ورحمة الله.